ونازلة لعند الحلاق يقص شعري. ما بعرف شو رح يصير معي، يمكن قصة قصير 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 قصير. يعني هو مو بس غير تغيير نفسية، أنا ما عاد قادرة أتحمل شعري عم بهر، يعني عم شوف الشعر بالأرض بكل مكان. كل نهار حاملة الهوفر بإيدي ونظف الشعر الهارر بصراحة، يعني خلص تعبت عن جد. غير انه النفسية عاطلة والشعر عم بهر، وبس عم بشوف شعري اكثر بالاراضي عم بتضايق اكثر. بس عم بروح عند اهلي، اهلي عندهم الارض كلها باركيه ابيض. ما بتتخيلوا، بس اطلع بتقلي ماما يعني حرام حرام، صار لي يومين بتقلي ماما حرام شعرك، بس عم بتفلي من عنا من البيت، كمية الشعر الهارر مش طبيعية. so خلص عن جد، غير انه لازم غير نفسيتي، لازم اروح قص شعري. عمو هلكتني. شو اسمه، غير انه غير نفسيتي، خلص خفف، بلكي اعمل شيء انه يخفف من هر الشعر. بس هيك ما عملت شيء اليوم. يلا هلا فرجيكم ال new look.